سلام الله عليكم شباب، إن شاء الله تكونوا في خير وصحة وعافية. في الأجواء اليوم أجواء خيرة وأمطار ورعود وبروق. بنتكلم بحاجة جدا رائعة، وهي إدارة المعرفة والمعلومات. طبعا إدارة المعرفة والمعلومات هي تعتبر من أهم ما يجب أن نتسلح به اليوم. طبعا الفيديو هذا إن شاء الله بعد انتهاء الدرس بالكامل بنوصل إلى أن احنا نكون في معانا هيكلية لحلول مشاكل عديدة كانت بالسابق تواجهنا. بنوصل إلى أن احنا بعد تطبيق اليوم والموقع الذي بنحط الرابط في وصف الفيديو إن شاء الله يكون في نقلة نوعية في حياتنا، في تعاملاتنا مع المشاكل، في إدارة الخطط التسويقية، في إدارة المؤسسات والشركات، في تعاملنا بالمعرفة بالمعلومات في المعرفة الشخصية، بتعاملنا مع في المذاكرة وطرق التلخيص. أشياء جذرية لازم بعد الفيديو الخاص باليوم لازم تنحل إن شاء الله. ولأن هذا الفيديو موجود في سلسلة موجودة في الخرائط الذهنية، نتمنى انه يكون بيكون هذا الدرس تقريبا الثاني عشر او الحادي عشر والثاني عشر. فنتمنى من الجميع اذا في فائدة حسيت ان هذا الموضوع بيفيدك، فاكيد احنا في سلسلة الخرائط الذهنية بنعمل نقلة نوعية بالتعامل مع المعلومات والبيانات فيما يخص ان احنا نتعامل بها كمعلومات شخصية، وايضا بالانتقال التدريجي الى الخدمات البرمجية، لانها تعتبر حاجة عصرية. مش حاجة يعني البرمجة في أدوات ذكية ممكن تتعامل معها تعامل ذكي مثل ما تتعامل مع التطبيقات الذكية. تتعلم أمور عديدة في التطبيقات الذكية، وبتعمل أشياء عظيمة يعني من إنتاج التطبيقات اللي تعمل. البرمجة أصبحت نفس الأفكار هذه، حتى الأمور التعامل مع البيانات في استراتيجية إنك تتعامل معها تماما مثل ما تتعامل مع التطبيقات، من أجل إنك تصبح مثلا محترف بالتعامل مع البيانات، وايضا بالانتقال التدريجي الى امور البرمجه، او ليس مش ضروري يكون برمجه بلغه معينه يعني محدده، قد يكون استراتيجيه يعني قد يكون عندك انفتاحات لانك تصبح مخطط تشتغل في جوانب التحليل، في جوانب البيانات ما يخص تحليل البيانات واخراج مخرجات عظيمه لتغيير استراتيجيات معينه كان تمشي عليها الشركات والمؤسسات، او تحسين طرق التعليم. طبعا بيعتبر هذا التعامل مع الخرائط الذهنيه من اداره المعرفه الشخصيه، وايضا اداره المعرفه الخاصه بالمؤسسات، لان احنا وفرنا خدمات وتطبيقات خاصه لهذا الغرض. وفي نهايه الفيديو بنتكلم على هديه اسطوريه، سيرفر مجاني بنقدر نتشارك فيها اداره المعرفه في اكثر من جهاز، وايضا بنقدر فيها ان احنا نتشارك مع الاصدقاء، او نتشارك مع في التخطيط بشكل جماعات بخرائط ذهنيه في اداره المعلومه. وايضا يمكننا عمل عصف ذهني عن بعد مجرد بمشاركه بيانات عبر الروابط عبر السيرفر المجاني. بنتكلم عن الشروط في نهايه الفيديو. من أجل ما نطرش عليكم بنشرح اليوم استخدام تطبيق إدارة المعرفة. وفي الدرس القادم على بنتكلم على استراتيجية توظيف التعامل مع التطبيق إدارة المعرفة بالخرائط الذهنية. بنتكلم عليها باستراتيجيات ونعمل تطبيقات عملية جدا قوية تعمل نقلة نوعية مثل ما ذكرنا بالسابق. بنبدأ مباشرة تدخل من الرابط الموجود في وصف الفيديو mindmap.ebay30.com، تدخل عليه مباشرة تلاقي الواجهة الحالية أمامك. تقدر تثبته كتطبيق. طبعا في لو لاحظنا لو فاتح من تطبيق الجوال بيظهر إضافة تطبيق يعني لو فتحت من كروم، تفتح من كروم أو أي متصفح حبة كروم، بتحط الرابط ويظهر معك تنزيل كتطبيق. واذا كنت في نظام ويندوز او في شاشه الحاسوب، بتدخل من كروم في معانا زر على في جنب الرابط بتنزله كتطبيق من اجل يشتغل معك كتطبيق ديسكتوب، وايضا بيشتغل كتطبيق جوال، ويشتغل من كل الاجهزه، ويشتغل ايضا بدون انترنت في حال يعني حبيت انك تشتغل وتخزن الملفات بدون انترنت. وايضا مثل ما ذكرنا انه في معنا امكانيه المشاركه بنتكلم عليها ايضا.
بندخل مباشرة، نحب ان احنا نبدأ نفتح اول اول نقطة. نحن بنكتب الموضوع الذي نحتوي، ايضا نحدد الاتجاه. اللغة العربية بتكون رايت تو ليفت، واللغة الانجليزية ليفت تو رايت، من اجل المساعدة فقط في كتابة النصوص. اذا كانت عربية بتخليها رايت تو ليفت، اذا كانت انجليزي بتخليها ليفت تو رايت. طيب كلام جميل. نجي للعنوان الأساسي دي بنتكلم عليه، أو نفتتح الخريطة الذهنية وإدارة المعرفة عليها. طيب نختار موضوع. أنت أي موضوع بتحتاجه بتكتبه، مثلا بناء تطبيق جديد مثلا، أو بناء الموقع. مثلا معك موقع، بتعمل مثلا موقع جديد، بناء الموقع الجديد مثلا، أو تسمي اسم الموقع الذي أنت تعمله بناء الموقع مثلا. بتعمل بناء الموقع، بتعمل الان افتتحت بتنقر نقره مثلا بالماوس اليمين، واذا كنت في الحاسوب في الجوال بتنقر نقره مطوله على العقده من اجل تظهر لك القائمه. اذا كان مثلا، اذا كنت في الجوال وتعمل نقره مطوله وتختفي، حاول انك تطول النقره بس شويه، تخليها النقره شويه طويله من اجل تثبت القائمه فقط لا غير. تنقر في الحاسوب بالماوس الايمن على العقده، تعمل انسرت شايلد. هذا اذا احنا نحب ان احنا نبني طفل، يعني بمعنى ان احنا نبني قائمه جديده مثلا نسميه القوائم. مثلا احنا بنبني القوائم مثلا، القوائم القوائم بنجي نبني مثلا القوائم الخاصة بالشاشة. من نحن مثلا نجي نضيف insert من نحن من أجل إحنا نكتب تفاصيل الموقع الخاص فينا. مثلا خدماتنا، مثلا insert child، كل خدماتنا. تمام. طيب كلام جميل. تقدر تبني الأبناء، وأيضا تقدر تبني مثلا إذا كانت تحب إنك تنقر عليها وتبني تقدر تعمل سب لايننج، بيكون نفس الفكرة أيضا، نفس الموضوع. طيب وايضا نقدر نبني ابن يعني متداخل. نقدر نبني اشياء جدا، مثلا الخدمات مثلا. اذا كان معك عده خدمات، طبعا احنا لان احنا مثلا نكتب باللغه العربيه، في حب ان احنا نعمل رايت تو ليفت من اجل ان احنا يكون الكتابه سهله علينا. ايضا بنجي نعمل نكتب مثلا اي موضوع يخص الخدماتنا، مثلا بناء مثلا اي، اذا كنت مثلا مقاول تقول بناء الجسور مثلا، بناء الجسور. طبعا تقدر تبنيها على حسب التوجهات، وتقدر تبني كل شيء. الان مثلا بنينا القوائم، بنقدر نبني لها تفاصيل، ننقر على الايقونه الخاصه بالتفاصيل بالاعلى. بنجي نختار تكست اديتور، في معانا محرر النصوص، بنقدر نشتغل فيه شغل خيالي جدا. بنقدر نبني القوائم، وايضا نبني كل ما نحتاج بشكل جدا خيالي. والقوائم العلويه بنتحكم بالنصوص بالكامل، بكل ما نحتاج من امكانيات ومن قدرات ومن تعاملات. مثلا نقدر نبني مثلا جدول، مثلا من باب ان احنا نقدر نبني جدول. العنوان تقدر تبني وتكتب وتعدل وتبني كل الذي تحتاجه. نقدر ايضا نبني مثلا، بنجي ننتقل الى اسفل، بنجي مثلا نضيف قائمة مثلا. نجي نضيف مثلا قائمة، تقدر مثلا قائمة نقطية مثل ما بنشوف هذه الموجودة هنا. تقدر تبني كل الذي تحتاجه. وايضا انتقال مثلا، نتعامل مثلا مع قائمة نقطية أو قائمة هذا، وإمكانية إضافة صور وإضافة أشياء جدا كثيرة. ممكن نتعامل بإضافة رابط، ممكن نتعامل أيضا، ممكن ننسخ محتوى موجود، مثلا هذا البيانات نحب أن ننسخها مثلا ونتعامل معها مثلا ك HTML مثلا. بتجيب مباشرة في أي مكان أنت تحتاج. نجي نعمل مثلا لصق. مجرد انك تعمل لصق بينسخ، غالبا بينسخ مع التنسيق الخاص فيها. يعني في اي موقع تقدر تنسخه مع التنسيق الخاص فيها، تلاقي انه ينزل معك مع التنسيق، سواء كان فيها روابط، سواء كان فيها اشياء جدا كثيره، ممكن تستفيد منها وتتعامل معها بشكل جدا قوي. ممكن لو نفتح اي رابط احنا نحتاج من باب التجربه الحقيقيه، مجرد ان احنا نفتح مثلا
ننسخ مثلا القائمة هذه الخاصة بهم، مثلا أعجبتك تحب إنك تتعامل معها وتحررها مثلا، نقدر ننسخها نسخ مباشرة. نعمل نسخ مثلا كنترول سي فقط مثلا، تعامل مع كنترول سي عادي من دون كنترول سي، تيجي مثلا إلى نفس المكان نعمل كنترول A من أجل نحدد الكل ونحذف الكل، عفوا بنجي هنا كنترول A نعمل مثلا حذف للكل ونعمل نسخ، نعمل لصق للبيانات. لكنه البيانات نزلت معنا مع القوائم مع كل التنسيقات الخاصة فيها. وإذا كان رابط تنقر أيضا في زر إنك تنتقل إلى الرابط أو إنك تعدل عليه، مثلا إذا أنت تحب تعدل على الرابط تقدر تحوله إلى جزء ديناميكي في إدارتك للموقع بشكل جدا قوي. طبعا حل يعني مثلا الآن ممكن لك تفكر الآن بموضوع، إذا كنت شغال في شركة تصميم بنحط في بالك فكرة طبعا نعمل تكبير، يعني الذي نقرنا هو زر التكبير الموجود في الأعلى، بمعنى أنت مجرد أنك تنقر على أي حاجة تنقر على التفاصيل الخاصة فيها. طبعا الآن ما ظهرت ليش؟ لأن هي موجودة في قائمة بنبحث أين احنا متقين في بناء الجسور بنيناها، يعني تقريبا موجودة بتكون موجودة في أحد القوائم الذي نقرناها ونقرنا حلو في قوائم، كان نقرنا على قوائم وكتبنا التفاصيل الخاصة بالقوائم، وبالأخير نقرنا على زر التكبير عن أجل الكل يكون موجود في الصورة. حلو، الآن ممكن نبني، إذا كنت شركة تصميم ممكن تبني أفكار تصميم وتصممها بصورة سهلة وسريعة، أنك ممكن تنسخ المحتوى اللي بتحتاج وتديره كمحتوى HTML. طيب كلام جميل. إذا أنت طيب نحتاج الآن، إذا أنت كنت مبرمج مثلا بتدير أيضا محتوى برمجي، نتكلم الآن مجرد نحن نتكلم على طريقة الاستخدام، والأيام القادمة بنتكلم على أفكار تنفيذ المشاريع الضخمة بإدارة المعلومات بالتطبيق الموجود حاليا. مثلا نعمل فانكشن، لكنه الدوال بتظهر معاك وتبني وتبرمج أشياء عديدة، ممكن تبرمجها بعدة لغات، تختار اللغة التي تحتاجها وتبرمجها وتدير محتوى برمجي عندك أنت. طبعا المحتوى هذا ثابت، بنعمل إخفاء له لأنه حسب التصميم اللي كان موجود فيه. بتدير محتوى أكواد برمجية بتديرها بصورة جدا جميلة وقوية، وأيضا بتختار القالب ويشتغل أيضا مثل ما ذكرنا بدون إنترنت، تختار أيضا شكل القالب الذي يناسبك والتعامل. مجرد أنك تكتب أكواد كثير بتلاقي الأكواد موجودة هنا بشكل مصغر حتساعدك في عملية المشاهدة، مثل بعض المحررات الموجودة في الحاسوب. كلام جميل حلو. ممكن ندير محتويات أكواد برمجية بشكل شجرة، إدارة معلومات بالشجرة. ممكن ندير أيضا محتوى أكواد برمجية ونتشارك إحنا وفريق بأعمال أكواد برمجية، أو ممكن المدير يبني لنا الخرائط الخاصة ببناء المواقع والخدمات أو التطبيقات، وإحنا نكتب الأكواد البرمجية في كل خدمة على حدة مثلا. طبعا الاستراتيجيات الآن في الأيام القادمة بتكون معنا بنفكر فيها مع بعض لبناء افضل استراتيجيات، بحيث ان احنا ممكن نخرج باشياء اسطوريه في التعامل مع البرمجيات بصوره مختلفه تماما عن السابق، ونشتغل شغل جدا قوي وعظيم ايضا. الكود اديتور ما ذكرنا بتدخل في التعامل مع الاكواد، في معنا جيسون اديتور، في معنا بيانات اسمها بيانات جيسون نتعلم عليها ايضا الايام القادمه. بتبني الجيسون الخاص فيك بتكون ضمن قوائم الشجره. مثلا اذا مش حابب انك تبني القوائم بشكل تكست اديتور بشكل يعني HTML، بتقدر تبنيها بشكل قوائم ملفات جيسون، يعني تقدر تبنيها. طبعا اللي مش فاهم في البرمجه يخليك انك تطلع على الموضوع امور بسيطه لما نتكلم عليها بشكل تفصيلي. يعني ثم تبني انت مثلا قائمه تبني فيها البيانات الخاصه باي حاجه انت تحتاجها، سواء كانت مثل ما ذكرنا القوائم. تبني القوائم بصوره جدا جميله وقويه، تبنيها وتبني الامور كل الذي تحتاجها كبيانات، بيكون من ضمن الشجاعة. لو نقرنا مكان آخر بينتقل بيختفي، ليش؟ لأن هي من ضمن القوائم لو نقرت على القائمة بيرجع لك المحتوى. ونفس الفكرة في الباقي المحتويات. الآن احنا ظاهر لنا المحتوى اللي ذكرنا، لو نقرنا على أي محتوى ثاني بيختفي، ليش؟ لأنه مش من ضمن القائمة الخاصة فيه، يعني بيحتفظ بشكل دائم في الجزء التفاصيل. بنحتفظ احنا بشكل دائم بالمحتوى الخاص فيه. اذا انت كنت مثلا موجود هنا ونقرت على تفاصيل بيظهر لك التفاصيل الخاصه بالمحتوى. اذا كنت موجود مثلا تنقر على قوائم تنقر على التفاصيل يظهر لك التفاصيل الخاصه بالقوائم. كلام جميل. في معانا تكست اديتور، في معانا كود اديتور،
في معانا جيسون اديتور مثل ما ذكرنا، ونبني المحتوى الخاص فيه اذا كنا حابين بشكل كامل. طيب اذا مثلا من التعاملات الرائعه اللي تكون شائعه، اذا كنا مثلا نحتاج معانا منتجات معينه ونحتاج نكتبها، او معانا مثلا وظائف معينه، او معانا طلبات معينه وما فيش معانا نظام مثلا، نحتاج حاجه سريعه، هذا بيكون بيشتغل معك كاكس ام ال سريع جدا. طبعا هذا اكس ام ال فيه بتنكر على زر نقره مطوله على القوائم، بيظهر لك قائمه جانبيه بتتعامل معها بكل ما تحتاج فيما يخص اداره المحتوى الخاص بالذي بنشوفه الان. وايضا اذا كنا نقدر نتعامل مع الدوال الخاصه بنفس ما نتعامل مع الاكسل، وتشتغل فيه مثلا بي 2 مضروب في سي 2، بي 2 هذا بي 2 مضروب في سي 2 بيظهر لنا الناتج هنا. وايضا هنا بيكون الاجمالي سم من دي 1 الى دي 4، من دي 1 الى دي 4 بيظهر لنا الناتج الخاص فيها بشكل اوتوماتيكي. وايضا لو عدلت بيتعدل بشكل اوتوماتيكي. طبعا هذا الكلام وايضا الدوال بالاغلب دوال الاكسل بتكون موجوده وشغاله، الراوند والسم واشياء جدا عديده ممكن تعملها بتشتغلها بنفس ما تشتغل بالاكسل. وايضا تقدر تشتغلها بشكل شغل عادي بدون البيانات الخاصه بالاكسل، كشغل ملفات عادي. مثلا لو في معانا مثلا مشروع جديد وكان في معانا طلبات ونحتاج ننفذها في هذا الوقت السريع، وما قد توفرش معانا تطبيق مخصص، مثلا تخيل انك تطلب خدمه من البرمجه الخاصه فيك لعمل مثلا اداره لبيانات طلبات بتوصل الان، يعني تخيل يعني صعب انك تطلب منه، او انك تضطر انك تفتح ملف اكسل وتشتغل انت يدوي. لكن الان عندنا بيكون الموضوع جدا سهل وقوي، وقوي الى ابعد حد، انك تفتح قائمه شجره تقول خدمات التطبيق الجديد، تذكر الخدمات التطبيق الجديد وتشتغل فيها كشغل اكسل. مثلا تنقر بالماوس بالزر الايمن، تتحكم باشياء في الصفوف، تتحكم بالاعمده، بتنقر على اعمده، تتحكم ايضا بالاعمده. اذا انت تحب حتى اعاده تسميه الاعمده بتسمي الاعمده. طبعا ما نحب انك تبني الاعمده موجوده بالاسفل، تبنيها من اجل ان احنا نتكلم بالايام القادمه كيف بنصدر هذه البيانات الى مشاريع ضخمه في مثلا في اي بي اي 30، كيف بنتعامل مع الملف الاكسل كانه قواعد بيانات مباشره في اي بي اي 30. بنتكلم على اشياء اسطوريه بالسابق ما كانتش موجوده معاكم، وصعب انك تعرفها بدون ما يكون في معانا مرشد لهذه الامور. مثل ما ذكرنا بنتكلم على هذه الامور وعلى الاستراتيجيه اللي نطبقها الايام القادمه، لكن بنعرف انه اهم نقطه انه بنبني شجره معلومات ونبني تفاصيل لكل قسم على حده. الان لو ذكرنا الان بنلاحظ انه موجود معنا البيانات الخاصه بالقائمه، لو نقرنا على الزر الاخر بيكون الموجوده القائمه الموجوده حاليا مش موجوده. طيب نيجي نتاكد، بنجي معانا موجود معانا في السيرفر، نقدر نحفظ طبعا لما تحول من العربي الى الانجليزي بينتقل معك القوائم من عربي الى انجليزي. ايضا تقدر تعمل هذه سيف از، بتحفظها، بتقدر تحفظها الى براوزر ستورج اذا مثلا يعني في المتصفح نفسه تحفظها في المتصفح نفسه، او تبني مثلا حفظ سيف از تقدر تحفظها في الفاير بيس. ايضا تقدر تحفظها جوجل درايف، بس بالنسبه لجوجل يحتاج المعلومات تقدر تبنيها تحفظها كفايل انك تنزلها عندك. وايضا تقدر تعملها باكثر من صيغه متعارف عليها فيما ما يخص القاعده الذهنيه. بنحدد احنا بالصيغه الخاصه فينا من اجل نحتفظ بكل البيانات. نعمل مثلا حفظ، انت بتحتفظ معك بالصيغه الموجوده حاليا، تقدر تعمل لها عمليه استيراد في اي وقت. مثلا لو افترضنا ان البيانات اختفت وضاعت، عملنا تحديث للصفحه، مثلا بنجي نعمل اوبن، بنجي نفتح بنعمل فايل، نختار من الفايل نختار الملف الذي احنا نزلناه اخر ملف، نقوم بعمليه استيراده. بيشتغل معنا ايضا بيشتغل معنا بكل القوائم التي بنيناها مع بعض وكل الامور الضخمه التي بنيناها مع بعض. ايضا ما يخص انا ايضا بالاسفل كان في هذه البيانات مثل ما شفنا، وايضا البيانات الخاصه بالسي اس في مثل ما ذكرنا فيها. كل هذه الامور جدا عظيمه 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 جدا. وايضا اذا مثلا نحب نستوردها من المخزن المحلي مثل ما ذكرنا، نحن بيخزن بالمتصفح نفسه. يعني مثلا هو بيشتغل ايضا بدون انترنت مثل ما ذكرنا، بيخزن في المتصفح نفسه. بنقدر نعمل اوبن، نختار الستورج من البراوزر ستورج،
ونختار من عدة الأشجار اللي بنيناها، ونختار بناء المواقع. بيظهر معنا أيضا بناء المواقع. طبعا الموضوع ممتع وجميل، والأغلب يمكن قد حس الموضوع، أو لما يجرب بيبدأ يحس معنا ويدخل في المود شوية. طبعا الآن في معلومات قد تخطر في البال، إنه في أشياء إحنا بنجربها صح ونتعلمها، كلام جميل أيضا، لكن هل في إمكاننا إحنا نشاركها مع بعض أو نشاركها بروابط؟ الكلام هذا موجود وعبد سيرفر مجاني، بنشرحه في الدرس القادم إذا حصل معنا. طبعا نقدر إن إحنا نتواصل مع السيرفرات الخارجية، إن إحنا نعمل ويب جنرال ويب داف، ونتعامل مثلا لو تعاملنا مع أحد خدمات المشتركة في اي بي اي 30. طبعا بنعمل لكم سيرفر مجاني. الكلام جدا قوي. وايضا في سيرفرات مدفوعه مثل ما بنذكر في الايام القادمه بتقدر تشترك فيها. طبعا بنعمل عمليه استيراد من رابط احنا بتعاملنا معاه في الاي بي اي 30. مجرد ان احنا نعمل عمليه استيراد من رابط، طبعا قام بعمليه الحفظ. تخيل احنا الان قبل قمنا بعمليه الحفظ في هذا الرابط. لو نجي نحدث الرابط بنلاقي البيانات الذي قمنا بها، لو لاحظ القوائم نفس ما ذكرنا. طبعا حلو، خلونا نعمل حاجه اسطوريه في هذا الموضوع. احنا نقلنا البيانات الى اي بي اي 30، يعني بقد اسم الموضوع بدا. نجرب نعمل لمحه بسيطه ايش ممكن نعمل من تحليل البيانات في اي بي اي 30. نعمل شغل بس بسيط سريع. نعمل بدي اونلي واحد، يعني من اجل يحذف لنا كل المحتوى، من اجل يخلي لنا البدي. حلو، بنعمل اوكي، حذف لنا البدي. بعدين بنعمل انت، خلونا نعمل شغله في غايه القوه. بنعمل انكلود مثلا، بنعمل انكلود للروت، معناته انه عمل لي انكلود للروت، بيدخل لي الى محتوى الروت. ثم بعدين بنقول له انكلود روت دوت تشيلدرن، من اجل يدخل الى الروت ثم الى تشيلدرن مثلا. يعني طبعا احنا الان نتعامل مع البيانات الخرائط الذهنيه، من اجل احنا نكون مدركين للموضوع. دخل الى الروت والتشيلدرن. طبعا انا احب البيانات تكون الموجوده في التشيلدرن موجوده معايا، القوائم هذه فقط من دون هذه بشكل بيانات، من اجل التعامل معها كجدول. طبعا حلو الموضوع هذا بشكل سريع، من اجل نعرف قوه المعلومات التي بنحصل عليها الايام القادمه بشكل سريع جدا. بندخل بنعمل تشيلدرن. اذا حابين هذا نلغيهن ونخلي القائمه بس تكون قائمه كجداول نتعامل معها نفس ما نتعامل مع قواعد البيانات وهذه الامور. بندخل نعمل بس نعمل حاجه اسمها انت، بنعمل نستد واحد. الان بيخفي لنا هذا، بنتعامل معاه كبيانات كجداول، يعني كبيانات كمصفوفه من البيانات. ممكن نتعامل مع اشياء عظيمه جدا فيها الان، يعني تشبه التعامل مع قواعد البيانات. حلو، بنضيف ايضا شغله. طبعا الموضوع هذا مش الكل بيفهمها، مجرد ان احنا التعامل كيف بيكون الموضوع معانا قوي جدا في التعامل لكل ما نحتاج. في معانا داله اسمها فلتر اول، نقدر نبحث فيها الى كل تفاصيل لو كان في معنا شجره متداخله بنقدر نبحث في كل تفاصيل من اجل نطلع الذي نحتاجه. طبعا هذا بنتكلم فيها الايام القادمه، بس بنتكلم على اي قدره احنا بنوصل فيها في الايام القادمه بالخرائط الذهنيه واي بي اي 30. طبعا انا مجرد اني كتبت فلتر اور دي من اجل انه يخرج لي هذا المحتوى محتوى منفصل، لانه فيه كلمه دي عبر كلمه فلتر اور. حلو، خرج لنا فلتر اور لانه هو هذه اللي موجوده فيها. نقدر نعمل اشياء عظيمه جدا في موضوع تحليل البيانات، نذكرها الايام القادمه. يعني مثلا نقدر نبني قرارات اسطوريه في التعامل مع البيانات. مثلا بنعمل فلتر مثلا نقول فيها فلتر يساوي. طبعا بنقدر نبني اشياء ضخمه جدا، بس خلونا الان نحن ناجل بس الفلتر هذه من اجل احنا نشوف البيانات كامل، من اجل نعمل عليها تحليل. بنجي نشوف مثلا يجيب لنا التكست الذي فيه خدماتنا. مثلا بنجي نقول and فلتر، نقول فيها تكست مثلا تي اكس تي ريجولار اكسبريشن. اذا احنا حابين نتعامل مع الريجولار اكسبريشن، طبعا احنا مش حابين مع بنعمل مثلا start with start with مثلا فاصلة خاء، حرف الخاء مثلا
حرف الخاء، على كلمة إن أي تكست، عفوا مش تي اكس تي، تي اللي هو تكست بمعنى، عفوا بنبني مثلا تكست مثل ما ذكرنا، بنتعامل مع ستارت ويث مثلا، ستارت ويث حرف الخاء مثلا، نجي نعمل لها بحث، بيعمل لنا، بيبحث علينا ويطلع خدماتنا. طبعا بنعمل يعني كلام كبير جدا بنتكلم فيه على اي بي اي 30 والسحر الذي بيقدمه معانا اي بي اي 30 لكل المشاريع التطبيقات. طبعا هذا الكلام الذي انت بتبنيه كإدارة معرفة مش بيضيع، احنا بنشغل لك المواقع هذه تشغيل اسطوري في تطبيقات في مواقع، مش مجرد انك تخطط فقط ولا غير، احنا بنشغل لك المواضيع هذه تشغيل جذري لكل الاحتياجات وفي كل التوجهات. وهنا الفارق، انك تشتغل مرة واحدة لكل الاحتياجات، وهذا الذي احنا بنحرص عليه في الايام القادمة. ان شاء الله يكون الموضوع كله مفهوم وجدا قوي وحماسي للايام القادمة، نستعد لاشياء ضخمة جدا جدا. والى اللقاء. طبعا عفوا قبل ما ننهي الموضوع، احنا ذكرنا على هديه، الهديه بتكون سيرفر مجاني، اذا حصل تفاعل في هذا الدرس بيكون معنا السيرفر المجاني، بنشرح اليوم القادم باسرع وقت. اذا كان التفاعل جدا ممتاز بنشرح ال بنشرح ال بنشرح السيرفر المجاني، نجي الكل يستفيد، وايضا نستفيد من كل الخدمات التي بيقدمها الخرائط الذهنيه واداره المعرفه في التطبيق، وكل الكلام الكبير الذي بنعرفه ونتعلمه ونشوفه. والى اللقاء.